كاب ماخلاي كوميتي حزبوي ويان حرنة تግራይ زتوهبه مغلصي حزب تግራይን مريح ودبو حزبوي ويان حرنة تግራይን نسلام كاب زلو متكلاو امنت بمبغاس سممع بريتوريا كفصمن كاب زحالفون تسممع ناب زلاقي ناي سلام سممع خسغاغر زيت حلل صعرخ غورو صنيحهم يوم بزوون بمسارات تسممع بوغن تግራይ كفصمو زغبوهم كلهم جليامون قدم استقمطلهم اوان بمفصام زبلص متئممان نخفطر غبوهم تواصيوم يوم لعلو كل دما تحزب تግራይ نوح اوان استقالسلوم كبار واغا زخفللو لعلاو بعلوانا سلطان مخانو زرغاغصلوم بزمرصو منغستي ناي ممحدار مسلو نزيفوم نزحالفو 3 عامات بغزياو ممحدار كم حدر صنيحو منغستي ኢትዮጵያ ድማ በአንጻሩን محصنتان تعغستن حزب تግራይ كم دخمت وسيدو صمام اذن بمهاب اتسممع كم مسارحي كالي ملكع جنوسايد كتقملو يصنيحو دحري تسممع بقطا بوغن منغستي ኢትዮጵያ كفصمو زغبوهم يتفصمون حق منغستاوي لعلاو مريت تግራይ وريروم زحازو حيلتات اب كند موصا بزتفلالي اغباب يطنخرملو بزوون اب تحت وررت حيلتاس نبر حزبنا بسنك منتي قتل يأسرن يباررنلو ببعلتو بطميتن حمامن زموت زلو اب ماخلات معقب زنبر حزبنا نامربتو كملسي كالن فرامي سممع بريتوريان زخونه ودمنا افلطو بمخلاؤن اتسممع مسرات كسئن بمغبار نمدخامن مبتتانن وداوታት تግራይ يتقمللو منغستي ኢትዮጵያ بمسرات تستبصح سممع كفصمم زغبا አይፈጽመን ጥራሕ ዘይኮነስ ነቲ ስምምዕ ሙሉእ በሙሉእ ብዝጻረር መልክዑም حزب تግራይ بعلون بعلو كدامن قصالي كهوخن مغبار شفاتو بمودابن بمعطاقن قدمي تسليفو ابلعلي سراويت تግራይ تخسي بمخفات امواسني كبابتات كاو حالفون ام ماخل تግራይ دبداب درون فصيمو كابزو توسخون حق منغستاوي لعلاو مريت تግራይ زقرارسن حزبنا تبتاتينو كترف زغبر وسانتات بمحلاف دحري سممع بريتوريا بوسن ملكعو تجميره بزنورو اغلغلوتات بمقراصن بمتنقافن نمهيا سرحتنيا منغست حويسو بجت بمخلكال بحفشا دما بلعل تግራይ داغم اصوان كبان بمنبار اغار سراويتن علنز ولو عقمي ميكانايزدن اب تግራይ بمصقا داغم دماو خينات نمخفات اب مهنداد يركب بزون حلواتن دحننتن حزب تግራይ زباس حدغا كنت علالو غيرلو بحافشا حزب تግራይን مريح ودبو حزباوي ويان حرنة تግራይን نسلام صنقاق عدلون انتحاليو بزبل واغانا خفلون انتخونه زصنحو ونبر منغستي ኢትዮጵያ خال صباح مفرام تسممع بغلصينا حسب مصناح ملو نملو كاب زفرسو صنيحو مغصلتا زتغوارو دما صانيحيت غزياو ممحدار تግራይ نتي سممع بمطحاس كاب تساتفون افلطن ودمنا حزباوي ويان حرنة تግራይ وصايم قدم سممع بريتوريا زوص حق بمطقاس ببيناوي وسانه كم زناوحو بعل غليصلو بزي مسرت ماخلاي كوميتي ودمنا حزباوي ويان حرنة تግራይ كاب شوعات تقساو شمونته ميازيا 2018 عام تمرت بزكايدو سرع اخيبام افصاصما سممع بريتوريان هلو كنتاتن بعمقتن صفحاتن بمزتاي من تسلام توهيلو تونزيفو صنحه مغلصي لوعلاوي سلطان وسانت حزبنان زخونم اسات 2.8 مليون حزبي زمرصو بيت مخر منغست تግራይ ناب سرحو كملس وسينلو كابزو توسخيم ولا كوات حلافنت ناي بيت مخر منغست تግራይን تخونم فصما اكل منغست تግራይ عامتات مختب زساتف ملكعو حقفاي كوين خطايشون امرددا بصيحلو ماخلاي كوميتي ودمنا حزباوي ويان حرنة تግራይ قصيلو زتيلو اجندا دمام حزب تግራይ مسكالوت حزبتات كلو زغبا محزنس زملكاتيو بمسرت زون حزبنا مس حزبتات غراوت كللات كالوت حزبتات ኢትዮጵያን حزبتات غراوت هاغراتن كاب زخونه يكون اوان العلي محزنته زطناخرو سرحات تخسرحو
ወሲነሎም አመወዳታም ህዝብ ትግራይ ኮነ መሪሕ ውድቡ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ሕዝውን ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ዘለው ኩሎም አፈላላያት ብዘተን ድርድርን ምፍታሕ ድልዋት ምዃኖም ብምርድዳ እዞም ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብና ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዘሕለፎም ውሳነታት ምስ መላእ አባላትናም ኣብ ውሽጥን ወፃእን ዝርከብ መላእ ህዝብና ከምኡውን ልሂቃን ተጋሩን ዝተፈላለዩ ፖለቲካዊ ውዳበታት ትግራይን ምይይጥ ክግበረሎምን በሐሳባት ክጠናኸሩን አንፈት ብምቕማጥ ስሩዕ አኼብኡ ዛዚመሎ ካብዚ ብምቕጻል ካውንስል አመራርሓ ዓቕምታት ምኽተ ትግራይ እቶም በማእኸላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዝተዘትየሎም አጀንዳታትን ዘሕለፎም ውሳነታትን መሰረት ገይሩ ካብ 9 ክሳብ 10 ሚያዝያ 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ዘካየዶ ምይይጥ ነቶም አጀንዳታት ዘጠናኽሩ ሃነጽታ ሓሳባት ብምውሳኽ ንውሳነ ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብና ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዘለዎ ደገፍ ገሊጸሎም መላእ ህዝብናም በብደረጃው ትርከው አመራርሓናን አባላት ውድብናን ኣብዚ ህልውናን ድሕንነትን ህዝቢ ትግራይ ንምርጋጽ ዝካየድ ዘሎ ወሰናይ መድረኽ ቃልሲም ከም ወትሩ ኣብ ጎኒ ውድብኩም ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ተሰሊፍኩም ንተፈጻምነት እዞም ውሳነታት ወሰናይ እጃምኩም ከም እትዋጽኡ ማእኸላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዘሎ ጽኑዕ እምነት ይገልጽ መኸተን ብሔራዊ ህልውና ዘለዓለማዊ ክብርን መጎስን ንስዋዕትና ማእኸላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ 11 ሚያዝያ 2018 ዓመተ ምህረት